بسم الله الرحمن الرحيم رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت
أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير
حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. حسبنا الله ونعم الوكيل.
لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله
رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت
أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير
حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله